اول حاجه عندنا ان احنا بنقدر نتحكم عن طريق البلوتوث موديول. بندوس 1 وندوس سند، ساعتها بنبدا الكنترول سيستم بتاعنا. اول حاجه الكنترول سيستم بيعملها هو انه بيفتح الفالف، والفالف بتنقل الميه للسلندر. السلندر بيتملي لحد ما الفلوت ليفل سنسور يقول له خلاص ابعت الميه عن طريق البامب بيبعت الميه للبرش عشان تقدر تكون هي مبلوله وتقدر تنظف السيستم بالطريقه كويسه. الدي سي موتور بيقعد يحرك الباور سكرو في كلوك وايز او انتي كلوك وايز، والسكرو ده عليه بليت بيتحرك على الجايد ويز. الجايد ويز دي بتقعد تتجه لحد ما توصل للليميت سويتش. اول ما بتخبط الليميت سويتش الاتجاه بيتغير، والورم جير بيقدر ساعتها ان هو ينقل من اول 3 تيوبز لتاني سيت اوف تيوبز، وهكذا لحد ما السيستم يخلص، لحد ما ينزل تحت ونفس القصة تاني تتعاد، يخش على ال3 اللي بعديهم، وهكذا لحد ما السيستم يوصل لاخر 3 خالص على اليمين، ونقدر بكده نكون غطينا كل حاجة. بعد كده السيستم بيرجع تاني للهوم بوزيشن بعد ما نكون خلصنا وبكده نبقى حسنا الافشنسي بتاع السيستم.